انت اللي عليك دلوقتي تندهي ابوكي بقى، ماشي؟ بس حط الموبايل في الجنب عشان ما يبانش ان احنا بنصور وحات امي. راه جابوا لك. الله. ناري احمد، ناري ناري ناري. كبر معايا. يا عم انا غلطت وهو اتكسر مني، بس اكيد ما كنتش بتاخده. ايه مدوز كبر معاك ازاي؟ معلش. وراه شوف. ده انت بلاتي بلاتي انت. اجي اجلس بس اجلس. هذا فرق ماشي هذا راه غادي نجيبو فيه دوك المعلومات اللي كانوا حاطين تماك، راه مخلي فيه ذكريات تماك. ذكريات ايه يا عم عبد الحليم؟ ذكريات. طبعا احنا توحشناكم وعارفين ان انتوا وحشتونا او العكس صحيح. يعني طبعا بعد غياب، حاولت ان انا اعمل فيديو عادي زي اي فيديو، فربنا يسامحنا على الخطيئة. هو الفيديو النهاردة يعتبر مقلب ومفاجأة في نفس الوقت للزوز. ربنا يستر بقى، نتكلم عادي، ربنا يستر وما يسخطش علينا. البنت هاجر سايبها لوحديها؟ لا، مع ماما. اوعي. باختصار اللابتوب ده بتاع الزوز مركون بقاله فترة، ما كاينش فيه حاجة غير واحدة، ده اللي احنا عرفناه يعني بعد كده، ال hard disk هو اللي سليم تمام. الزوز اداهوني، قال لي احمد عايزين نصلح ده، فوديته للراجل، ف الراجل قال لي ان اللابتوب مش نافع. قلت له طب ايه اللي سليم فيه؟ قال لي ال hard disk، ال hard بتاعه اللي بيتحمل عليه الحاجة هو اللي سليم بس. فقلت له اخلعه من مكانه وجيبه ليا. ف تعالوا نبتدي بقى، يلا ربنا يستر. انت اللي عليك دلوقتي تندهي ابوكي بقى، ماشي؟ بس حط الموبايل في الجنب عشان ما يبانش ان احنا بنصور وحات امي، ماشي؟ عشان هو لو عرف انا بعمل فيه مقلب هيرجع ذكريات زمان، فمش ناقص. فحاولي تحطي الموبايل كده في تحت كده وهو خارج، بس ندهي عليه، ندهي عليه. بابا. نعم. اجي اجي. اجي. اجي، راه جاب لك ال PC ديالك. سمحتي؟ اجي بس اجلس، هقول لك على كام حاجة كده الراجل قال لي عليها. راه جابوا لك. الله. ناري احمد، ناري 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 ناري. اويلي يا صاحبي، مازال كاع ما شافو، كاع ما كمل به الفرحة. جلس بابا، جلس بابا، جلس. هرستيها احمد. اصاحبي فين عينك؟ اسيدي خليتي هذاك. دابا مازال ما شافو حتى هو واش خدام ولا ما خدامش. وانت دابا واش خدمو صلحوه؟ هو ما صلحوش. يا ودي دابا شي عنده ما يصلح فيه، دابا هرستيه. احمد خليه لنا هذاك، عطية هذاك. تعرف هذا ال PC هذا عطى لي واحد الصديق، ما نقولكش. يا عم اسمح لي. كان هضر عطى عزيز لي عليه. هديه دابا وفيه معلومات ديالي محطوطة تماك، ودوز معايا واحد العمر هكاك، واخا ما تصلحش خليه. علاش؟ هو ما زهق تحطش لي عليه. لا هو زهق لي، ما دارهاش بالعاني، ولكن احمد شد هو شوية وقع يدك. مني بس يا عم. فيك بوت فتاف. في ايه؟ فيك بوت فتاف، زعما يدك كيترعد وانت طيحتي يا صاحبي، لا انا ضيعتي. بس أنت خليه غير مجموع. عرفتي راه شحال عزيز عليه، راه سنين هو خاسر وهو حاطه. غير مجموع، حنا ما بغيناش. ها هو دابا تشخشخ دابا، حتى ديك المعلومات دابا اللي كاينه تما حتى هي راه تشخشخات، حتى هي راه دابا ما بقاش. قول لها ترت. هرست لي l'écran. يا ما بقى لي غير نديها للسبيطار العياشي يقدوا ليها الضلوع. اش قال لك بعدا اللي ديتي صوبتي؟ حتى انت يا صاحبي شحال فيك ديال التسرع وشحال ديال سميتو. غير بشوية يا صاحبي، غير بشوية، خلينا غير حطبنا، خلينا غير كبرتو هكاك راه ولفتو. عرفتي دابا راه كيهضر يا عم معاك. هو كان بايظ اصلا يعني. واخا باز. واخا راه بايظ. باقي سميتو، غير نشوف فيه غير هذاك كيشوف ذكريات فيه ديال صديق ديالي ريحة في صاحبه. أمريكان. الله يحفظه وهذا الله انت يحفظه. جايبه من امريكان؟ راه كان عطاه لي واحد الصديق من ديالي ميريكان. كان هذاك بالفيزا ديالو بوراقي و passeport. انت بتهرجي من سنة ما لا حيت كنشوف بابا كيهضر معاك لا، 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 ببروده لا، حق ليه راه الفيزا، شي حق حاجة. ليه كل شيء هذا ردو هذا بحال حارق كاع، هو حرقو. لا ده كان دابا ده دابا الشاشة المشكلة حصل لها بص احمد اتكسرت. احمد دابا المشكل هما دوك المعلومات اللي كاينين تماك، راه كاين خدم تماك وكنت ندوز معاه وقيت هذا عرفتي ندوز معاه وقت، ما تصورش هذا. ندوز معاه وقت اكثر ما ندوزو معاك. مدوز معاه ازاي يعني؟ كنت ورا بتاخده سنين هو تفسحه عنده. عايش يعني. معايا، كبر معايا. يا عم انا غلطت وهو اتكسر مني، بس اكيد ما كنتش بتاخده. ايه مدوز كبر معاك ازاي معلش؟ ورا شوف ده انت لسه. بلاتي بلاتي انت. اجي اجلس بس، اجلس، هذا كان اجلس. معايا، انا نقول لك هذا كان معايا في وقت ملي كنت كنزاول العمل، ملي سديت التقاعد هذه 9 سنين هو بقى كان وغادي وقابط معايا الطريق وانا دابا انت لا شي قابط واحد أنا وياه. عزيز عليك وعطاك شي حاجة واخا خاسرة كتخليها عندك واخا كتخسر. لا دابا هي خسرات، ما كانش خاسر، كان خدام. ولكن ماشي شي ولكن خدمة دابا بابا، كان هي المهم خسرات. شوية كان كيتشعل ويتطفى. ايوا هادشي دابا. بذمتك كان خدام؟ كان كيتشعل ويتطفى، كان خدام. الشاشة كانت كان كيقرا فيه الجرائد. لا. كان ده قبل ما يبوظ. لا حنا كنا كنقولوا راه كان خدام، دابا حنا كنقولوا لا يكون فيه غير شي اصلاح بسيط ولا شوف شي حاجة دابا بايظ ولا مش انا بايظ. علاش عطيتو لك هذا؟ كان لان غنشوف داك الصديق ديالك اللي كيصلح هادشي، كنا غادي يصلحو، ولكن ماشي غادي هو بغى يصلحو وانت هرست. دابا واش قال لك صلحوا ولا ما صلحوش؟ لو ما صلحوش جيتي شختي ما هذاك هو ما عنده. صلح؟ انا قلتها ليه، قلت لي ما كنتي صلحو. صلح؟ كان كيشعل. شتي كي داير. ضحك الباسل. اسمح لي، اسمح لي يا عم. ما كاين حتى شي، ولكن فدايا صح؟ فدايا. شوف هو وفى الاجل ديالو، دابا مات، اللي عطاه الله عطاه. قولي كلمة كويسة لو ما البكا من عندكيش مر اسكتي. البكا من مر الميت خسارة. فدا حفيدتك، احنا بنقول فدا حد من ما العيلة. تدخليش لا، ما كعوب كاينش حفيدتي شي. وطيحتي لي بس. راه شوف الا ما كانش مكتاب راه ما كيكونش مكتاب، ولكن الانسان صافي يا عم انا هاخدك، انا هجيب لك واحد جديد ده. دابا هو ما هموش ال PC، همو المعلومات اللي في ال PC وشخشختي لي. كاين تماك دابا راه ماشي هذا راه غادي نجيبو فيه دوك المعلومات اللي كانوا حاطين تماك، راه مخلي فيه ذكريات تماك. ذكريات ايه يا عم عبد الحليم؟ ذكريات. وشوف قد تخلي عبد الحليم. شتي والله طلب منه الاعتذار. ما هو مش عايز. اعتذار هو مقبول ولا ما؟ بصي مكشر ازاي. لا حيت اقول لك وهو من شوف، جبدو يعطيه لك. الاعتذار ايه الا كان هكاك وكان قال ليه، حنا كنقولوا واحد المثل عندنا جديد اللي له جده والقديم لا تفرط فيه، واخا يكون هكاك ما غنفرطوش فيه. ما كرهناش الجديد، ولكن اللي كاين واش دوك المعلومات غادي يتنقلوا ليه. دابا انا راه هادشي اللي بقى فيا، اما دابا هذا اللي عمي أنا مودي. وسالا عمرو سالا، حنا ما غندخلوش العمر ديالو سالا، غادي راه بنادم من عمرو ديالو. انا وديت للراجل ما كانش فيه حاجة سليمة غير ال keyboard بس. بص شوف شوف الشاشة هو شوف مكسورة. هو كان عنده باقي جديد واخا خسر كان مخبيه، كيقول لك ما نعطيه لحد. انت ملي بقيتي عليه نصوبو نصوبو قال لك سير صوبو، ودابا صوبتي وجيتي هرستيه راه. دابا هو شخص ايه شخشخه دي؟ دابا غير هو دابا انا هادشي ما كنفهم غير داكشي اللي كاين لداخل واش غادي يبقى ولا تا هو تشخشخ. دابا الا ديتي وجبت ليه داك لا ال disque ال hard ديال ال hard مع الوقت اللي حصلت دلوقتي اكيد يكون تشخشخ. البقاء المخ ديالو مشى. la carte mémoire ديالو اللي كتكون لداخل اللي كتخزن. وهي هادي اللي كنقول ليه عليه دابا، يمكن الا داه الا ما تشخشخاش. شتي. طب بص يا عم انا مش هطول عليك يعني عشان انا عارفك ايه ده ال hard اللي كان جوه اللابتوب. واش الله ياخذ فيك الحق، لا زعما باقي هضر باقي هضر كاع معاك ما بغيتي بورد. دير عقلك دابا وده الكف اهو، ال hard اهو. ولا انا شلته ليه بقى؟ لان انا رحت للراجل، انا طبعا عملت search على النت فعرفت مكان هنا في الرباط ورحت للراجل، قال لي ما فيهوش حاجة سليمة، قال لي ما فيهوش لا، غير إحنا ال hard، راه- حطوه لي في شوف cover إحنا- عشان يتحافظ اللي عليه. كتسالي وقتها راه كتسالي وقتها. انا عن نفسي انا هجيب لك واحد زيه واحسن منه. واخا كاع تقلب راه ما تلقاش بحال هادشي. طب ولو جبت لك ما هاخدك معايا نروح للراجل. انا لما عملت ال search وعرفت المكان، انا سالت ناس تبعي بيفهموا في الحاجات زي كده، قالوا لي الراجل ده معروف في الرباط يعني هنلاقي ان شاء الله يعني بحالو ايوا احسن منه. ايوا صافي. لا هو غادي يكون، لان دابا هذا كما كنقولوا حنا السكة القديمة ماشي بحال السكة ولكن راه فيه الجديدة. الذكريات. هذيك هي اللي كاينه فيها. هذيك اللي لا ملي احترت حاجة ليا وراني ذكرى. la carte mémoire. خلاص، لا أهو. la carte mémoire ديالو باقي داكشي. الا غتجيب لي تجيبها لي فيه ريحه صاحبو لا والو. دابا ما كاين حتى شي اشكال. بص انا هاخدك معايا، انت اللي هتخلط لك. زوينة هرسوه ويقلصوا جديدة. هي هذه خليه ضربوه ويجي يقول لي عادي رخيص يعني شوية يعني مش غالي. لا اشنو غير رخيص، راه كاين 6000 وطلع لفوق. 6000 ليه وانا هشتري 6000 قبل درهم وطلع لفوق راه غادي توصل تسقف حتى. لا لا، شوف. 30,000 درهم. هاخدك معايا، هنروح للراجل، هتسمع الاسعار اللي انت عايزها. غتجيبو رخيص. باجود الانواع وكلها امريكي. ايوا الله يسهل. اتفقنا؟ الله يسهل. وشكون اللي غيخلصوا؟ خلاص انا، خلاص انا كنت بجربك بس، كنت بجربك، كنت هشوفك انت هتقبل الهدية ولا هتقبل العوض ولا لا. بس ده مش عوض، ده من اتلف شيء فعليه باصلاح. لا دابا ما وبعدين انا ابنك. سيدنا الشيخ. هو دابا سيدنا الشيخ مش هجيب. déjà هو كان ميت، دابا هو كما قلتي انت ما كاينش حتى شي حاجه. ها هو بدل الهضره ديالو صاحبي، هو رطف معاك. ولكن مادام غادي تعوض، الله يكثر خيرك ويخف عليك. صافي تعالى ننزل نروح. صافي غير كملوا شخشخوا. تعالى ننزل نروح للراجل. لا لا، غير خليه، خليه نشوف فيه داك يشوف فيه صاحبه. خليه هكاك. اخلي، لا انا هسيب لك ده بقى وهنجيب واحد احسن منه. اتفقنا؟ الله يحفظك. هتيجي تختار اللي انت عايزه. الله يحفظك. الراجل في دير الجامع مش بعيد. ايوا صافي، دير الجامع غير جوج. يمشيو كاملين ديور الجامع، ناخذ كل واحد واحد. ليه وانت احنا هنجيبه من كارفور؟ احمد ربنا ان هو ما شافكيش وانت. يلا بينا، تعالى يلا. ما كاين. ولا الله تزعل يحفظك. ولا تزعل. السلام عليكم. استاذ كمال، سلام. اخبارك ايه؟ تمام؟ كده المخ اللي الله يحفظك. انا رحت لك المحل اللي هناك، ما قالوا لي ان انت هنا. هي انا هنا، مرحبا. ايه الاخبار؟ والله تمام؟ بخير الحمد لله. والله معايا حمايه. تعالى يا عمي. الزوز هذا. الزوز. لا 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 لا، كده. بخير، كل شيء مزيان، الله يحفظك. العائلة. الله يبارك فيك. الله يحفظك. كان معايا اللابتوب ده. اها، بغيت تصلح هذا؟ لا ما خلاص هو حيت الاصلاح عندنا ليه. لا ما احنا عارفين ان هو اصلا ما ينفعش وهو فاضي دلوقتي، احنا عايزين واحد زيه بس. بحال هذا؟ لا. آه. بحال هذا ما بقاوش. ما بقاوش موديل قديمه. انت دابا عندنا الاحداث ديالو، يعني les générations جديدين. انا عملت عليك search اصلا وعرفنا ان انت بتبيع حاجات امريكي يعني زي ده. هرسو، شكون اللي هرسو؟ خلاص بقى، اللي حصل حصل. الله يسامحك، شكون؟ انا ما عندكش بنيتها. مشكله، ما عندكش مشكله ان احنا نصور عادي صح؟ لا هاك مرحبا، ماشي مشكل. عادي، صح؟ لا لا هاني، مرحبا، ماشي مشكل. لا سيبك، whatever، يعني احنا عايزين نجيب جهاز ناخده للزوز دلوقتي عشان الزوز ممكن يقدم فيها شكايه عند وكيل الملك. مرحبا، ايوا donc هرستيه؟ اه. انت اللي هرستيه؟ اه. الله يسامحك. هو اللي غادي يخلصو. اش كاين؟ صافي، دابا راه خصو يشري واحد ديال دابا. بتبيعني يا زوز؟ هتشوف لنا طب حاجه زوينه للزوز كده. مرحبا. بس هتتهلا فيا انا. مرحبا، خصني نعرف شويه نخلص دابا، واش يخلص هو؟ انا اللي هخلص، هتتهلا في الساعه. لا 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 لا. شوف غير charger على ال facture، غير charger. واش صافي صافي، دابا راه شوف، دابا ولا داكشي gris وداكشي مبوكس. طب سيبك من ده. احنا دلوقتي نقدر نشوف حاجه تكون مرحبا، كويسه. مرحبا، ان شاء الله موجود الخير. طب اللي بغيتي. في الانواع اللي عندك، الانواع ال Dell. لا، ال Dell كاين؟ كاين ال Dell، كاين ال HP، كاين ال Dell، كاين Lenovo. Lenovo. وال HP وال Dell. تمام. وعلى حسب يعني ال génération اللي بغا، على حسب هو شنو كيخدم به، فهمتي؟ يعني دابا ال PC على حسب الواحد شنو يدير بهم، كاين اللي كيكون باغي يقرا بهم، كاين اللي كيدير بهم مونتاج، كاين اللي كيخدم بهم 3D، على حسب. يعني شوف واش انت دير به غير خدمه bureautique. خدمات فيه ديالها. bureautique. هو بيشوف طلع، الاخبار. طلع. طلع شويه صاحبي. لا هو عندي واحد الحفيد هو اللي كيدير les jeux، كيمشي الالعاب وداك الشيء. التليفون ديالي. بيني وبينك لو جبته لنا في مونتاج برضه انا ممكن استخدمه منه بما ان انا دافع. لا تحتاج زياره. هذاك الشيء اللي كاين. واش كيقلب على راسو؟ ماشي كيقلب. لا لا والله غلط، لا. وانت بغيت دير لنا اشتراكيه حتى في ال PC. لا طب انت الاسعار عندك لحد ما لا لا. كويسة. صار وحنا كنديروا الاستيراد، حنا كنستوردوا من بتستورد امريكا. من أمريكا. كنستوردوا من ده اللي امريكا. ده اللي انا عرفته. كنبيعوا بالجمله وكنبيعوا بالتقسيط، لا كنبيعوا بالجمله. جملة وقطاع، إحنا بنقول. باغي 50 PC، 100 PC. مبروك. لو مكتب او ماشي كده. مشكل. دابا انت لو بغيتي تاخذ شي 20 30 نصاوبوا معك الثمن. لا لا، هو انا عايز واحد بس. طب ممكن تورينا حاجه كده نوريها لا كاين للزوز؟ بزاف، شنو نقول لك، الزوز مرحبا الزوز. ده Lenovo. ده مثلا Lenovo، ها هو Lenovo في ال Core i5. ممكن اسالك سؤال؟ كاين HP. فهمتي؟ ده كاين Lenovo. بزاف. انا نعطيك زعما، ولكن على حسب هو شنو بغا. نشوف شنو هما هادو، بلاتي. كاين HP ولكن هادو rotation، donc بالنسبه ليهم. هادو rotation. لا احنا نجيب زي ده عشان لو وقع مني تاني يا زوز. لا لا، لو وقع منك غتخلص بزاف اخي. لا لا، هذا ما خصوش يطيح هذا، ما علينا. كاين ال Dell حتى هو، هذا Dell، هذا Dell. ده ال version الجديد بقى غير اللي كاين معاه. الجيل، كاين مثلا من ال sixième génération، ال septième génération، ال huitième. ال 10e وال 11e génération. هو قال ايه؟ لا، زعما بالجيل السادس، السابع، الثامن، التاسع. تمام، طب سيبك حتى من الجيل 10 والجيل 11. طيب والسنه؟ ال Core i يعني هذا هو الجيل. هو ده الجيل؟ يعني معلش. تقريبا من 2016 حتى 2022. الاصدارات من 2016 ل 2022. ممكن اسالك سؤال بعيد عن ده كله؟ ما مش قصدي حاجه ولا لا، مش ولا مشكلة. ان انا اتدخل في شغلك. لا، مش مشكل، مرحبا. ايه الفكره ان انت تستورد الاجهزه من امريكا ويعتبر 99% مستعمله؟ مستعمله، لان مثلا دابا مثلا هذا مثلا هادو ال HP يات، اول حاجه علاش كنستوردوا من امريكا؟ لان حنا قدامين في الاستيراد، كنا كنستوردوا من اوروبا، شويه من بريطانيا، دابا عاوتاني ولينا امريكا، على حسب حنا تابعين السعر والجوده. تما السعر والجوده ديالهم مزيان، لان اصلا هذاك هو اللي كيبيع العالم كله. يعني مثلا كتشري من بلاصه كيكونوا مشاريين من امريكا. وثاني حاجه كنجيبوا السيريات ال professionnelles، مثلا هذا HP، هذا EliteBook، ياك؟ EliteBook. غتلقى مثلا Dell، هذا Latitude، هادو جديدين في المغرب، شويه غاليين، وكاينين عندنا هادو مستوردين، مستعملين، مستوردين مزيان ومعاهم garantie. تمام، انا بتكلم Lenovo، كاينه ThinkPad. هادو كيتسمى واحد الانواع اللي هي série professionnelle، كتكون شويه طالعه في الثمن. وطبعا ما بتكون حاجه موثوق فيها. لا لا، مزيانه. يعني garantie. بيبقى مثلا، اصل احنا عندنا مثلا لما حد بيستورد حاجه زي كده بيكون واحد حاب يغير الموديل اللي بعديه فبيبيعه. لا، ما كاينش داكشي، لان هادو كتاخذ حتى بال série، تاخذ 200 300 نوع واحد، ما يمكنش هذا واحد ولا جوج، هادو شركات. شركات بتبيع. كيبيعوا بالجمله. وبيجيبوا version جديد. version. مثلا. مثلا كتكون شي مؤسسه هو ده اللي انا عايز ولا اوصل له مؤسسه بقى. مثلا خدامين بواحد 1000 حاسوب وما كيخدموا به عام وكيغيروه. ايوه، فهمتك، هو ده اللي انا عايز اوصل لها بقى. وهما كيكونوا كيدوزوا الشركه كياخذوا المعلومات ديالهم ولا شي حاجه، من بعد كيديروا liste، يصيفطوها لمصر، يصيفطوا المغرب، يصيفطوا باكستان، الهند، وداك الساعات كتعطي انت ال offre ديالك، واللي ربح ال offre كياخذها وكتجيبها المغرب الديواني وصافي. حلو جدا، ما شاء الله تبارك الله. مرحبا. وبعد ده كله برضه هتتهلا فينا في السعر. ان شاء الله، ان شاء الله، الله يودي، وانت ضيفنا ما نتهلاوش فيك. انا على فكره انا عايز اقول لك ان انا اصلا كنت عامل فيديو وجيت اكمله هنا، وقلت لو يعني انا وحظي ان الراجل لو وافق ان انا اصور. لا لا، ماشي مشكل. بس اهم حاجه لو حد جالك مرحبا، ولكن كنتي تعلمنا صاحبي نتقادوا شويه. لا يا باشا، انت beau gosse، تبارك الله. beau gosse ولا صاحبي. انت في مكان ديال العمل. بس. انت مرفوع عليك القلم. هادشي اللي كاين، الله يحفظك. هو الحمد في لله. في مقاسات شاشات. شاشات كاين مقاسات. عمي عايز المقاس شاشه تكون كبيره ولا صغيره؟ 4 بوصه، 15 بوصه؟ كاينه ديال 12، ديال 13، ياك؟ لا. كاينه 12 وكاينه 11. 13، لا 11، 11 غيولي صغير بزاف، ما خدام لك والو. اها، فجأة هيك كده عشان الضوء. ماشي مشكل. سمعتي؟ يعني خصك تاخذ تقريبا 14 بوصه، بلاتي نشوف هذوك كتشدوا في يدي. مثلا هذا 14 بوصه. بس زوين هذا. كيبان. هذا هو ده اللي 14 بيتقلب؟ بوصه. الاخر اللي كيكون فيه هذا 14 بوصه، يعني ال 15 هو كبير عليه شويه. ده اللي بيتقلب؟ هذا زوين. ما بيتقلبش، لا ده. لا، ها اللي كيتقلب، انت دابا عجبك هذاك اللي كيتقلب. عجبني بصراحه، عشان لو وقع لا قدر هذا حتى هو الله. 14. لا، هذا 13. 13. 13 بوصه. زوين زوين، لا هاته من بعيد كده. طيب جيب الشكل من بعيد. والله ده لا شكله جامد جدا، اقسم بالله، ما شاء الله يعني. السلام عليكم، بخير، كلشي مزيان، الله يحفظك. لا تبارك الله. بص، يعني انا مش عارف اقول لك ايه، المهم بقى انت ولكن ملي انت كتهرسها بعد من هذاك صافي، نقول لك صراحه. طب انت تفيدنا بايه؟ انا الا كان غير bureautique، يعني ياخذ غير من غير حاجه عاديه، يعني يبدا مثلا من ال Core الموديل i5. مثلا، طيب Core i الموديل ايه؟ 5، 6 génération. HP؟ مثلا HP مثلا 2016، 2017. هذوك تقريبا كيبداو تقريبا من 2500 درهم. من اول 2500. اه، وانت طالع، ولكن حاجه زوينه، وفيهم disque dur SSD، فيهم la RAM 8 جيجا، ودابا اول حاجه ضروري PC خصو يكون فيه SSD باش يكون rapide وصافي. ويخدم لك مزيان. اخر حاجه، مش هطول عليك، طيب. لا، ما خذ راحتك. انا في حاجه خدت بالي منها وانا واقف هنا. قول لي، قول لي. فما اعرفش انا صح ولا غلط. لا، قول قول. فاكر الكمبيوترات بتاعت زمان اللي هي دي ودي؟ هذه desktop. ال desktop. هي هذه desktop. انا خدت بالي من ده ان ده تا ولا تا هو desktop. صح كده؟ هذا desktop. يعني ده يتركب له شاشه ويشتغل. هذه هي unité centrale، كيقولوا عليها حنا unité centrale. يعني ها انت لو بغيتي تصور لي هادو، donc هادو هما اللي كاين باقي لدابا، ودابا ولات عاوتاني هذه حتى هي الناس اللي ما عندهاش l'espace، حتى هي راه نفس الامكانيات ديال هذه ونفس السعر ونفس كلشي. هذه زوينه هذه. ده عندك الحاجات دي بتبدا من كام الحاجات؟ هذه من 750 درهم. اصلا؟ اه، من 750 وهذا درهم. الصغير هذا؟ نعم، حتى هما على حسب الامكانيات. على حسب الامكانيات اللي فيه. يعني بص بقى، يعني انا ما عنديش غير ان انت دلوقتي تختار لنا حاجة وتتهلا فينا، تتهلا فيا. نتهلا في الزوز، نتهلا. ولد بلادي. انت غير خرج من الساحة. وانا سير. لا لا لا، انت مرحبا والله يا ودي، انتم خوتنا والله العظيم. وانت دابا صافي راه وليتي ديالنا. حبيبي والله. نسيبنا انت ياك. بالظبط كده. تبارك الله. لا ان شاء الله خير هتتهلا فينا. ضروري. طب لو حد جالك بنتابع وقال لك كلمة السر احمد زيدان، هتتهلا فيه؟ اللي جا من طرف احمد زيدان نشوفوا نديروا ال cadeau، ماشي مشكل، لان اصلا احنا عندنا في الموقع pcgéant.com كنبيعوا المغرب كامل يعني. انت بتبعت كمان؟ لا، احنا اصلا 70% خدمة ديالنا هي livraison المغرب كامل، pcgéant.com. pcgéant.com تلقى اللي زعما اللي دخل الموقع يلقى العروض ديالنا كاملين، هذا الشيء كامل. هكتب لهم، هكتب لهم. اي الا كان ممكن تكتبوا لهم، وعندنا livraison gratuite يعني، والاداء عند استلام، يعني تيوصلوا ال PC فيما كان من يعني طنجه حتى للقويره، تيوصلوا ال PC غادي يخلص صافي، مرحبا. وكما قلنا اللي قال من طرف احمد زيدان سيدي مرحبا، نزيدوا ليه cadeau، عاد نشوفوا ديك الساعة نخيروا في شي كادوات ويختار cadeau فيه. خلصان. ماشي مشكل. انت اللي يجي عندك المحل هنا، حد اليوم المحل. هو المحل هنا هنا في يكتب غير PC Géant في ال map. تمام، بس برضه الشارع حسن الثاني، ديور الجامع، الرباط. ديور الجامع. الرباط صافي راه معروف. الزنقة اللي عندكم اللي كتدخل ليها. دابا هذا هو شارع حسن الثاني. لا لا. كبير صافي، هذيك الزنقة الداومي. ها؟ زنقه الداومي يلقى المكازه تما، زنقه الداومي المكازه، ولكن اسهل حاجة كيكتب PC Géant في ال map كيجيب. جا في شارع حسن الثاني ديور الجامع، راه صافي حدا شوية ديال الشلاحه، حنا كاينين هنا، كاين حتى شي مشكل. هذا هو اللي كاين. خلاص انا مرحبا مرحبا بالجميع. اسمحوا لي لو طولت عليكم، وزي ما قلت لكم هو كان شبه مقلب ومفاجاه، وطلع عليا برضو في الاخر انا اللي هخلص. والحمد لله. بس انا كانت في نيتي ان انا اجيبها له cadeau، لان انا اما الراجل وديت له الجهاز، معلش انا وديت الجهاز لحد تاني، ما كنتش اعرف لسه يعني، ما كنتش عندنا عملت عليه الصيانه. search. عندنا الصيانه. ما انا ما كنتش اعرف. اعرف، ماشي مشكل. يعني انا اتوصف لي كمان، انا شفت search. دابا عملت هذاك قال search لك صافي عليه. ميت هذاك. ايه. ديك. قال لي بخ، فانا عملت فيه مقلب، عملت مقلب في الزوز. كان بالنسبة للصيانه، دابا يقدر يجي واحد واخا ما شراش من عندكم يقول. لا، عندنا الصيانه. كاين. عادي، لان هي مش ديك شرط. ال réparation فيها service après-vente، يعني اللي شرى من عندنا راه عنده ال garantie تقريبا بين 3 شهور حتى 6 شهور، كيجي عندنا لتما، ولكن زعما عنده réparation يجي réparation، ماشي مشكل. وبالعكس اللي كاين شي واحد راه كنصحوه، كاين حاجة تستاهل تريبارا تريبارا، علاش لا؟ اللي شرى من عندكم. ماشي مشكل. انا سولته دابا غير على هذا، قال لك دا هو صافي ما فهمت، لان اصلا هي l'écran غاليه، l'écran مهرسه، l'écran اصلا بوحده دايرة واحد 600 700 درهم مهرسه، ولكن اصلا génération قديمه. شري واحد واحد. الراجل انا وديته له قال لي ما فيهوش غير ال hard disk. لا ماشي مشكل، انا كنقول لك هادشي ال hard زعما نصيحه. memory. ماشي نقول باغي نبيع لك ولا شي. لا انا فاهم والله، لا لا لا. لا والله العظيم، حيت كنصحوا الناس دابا هادشي، راه كاين شي واحد الحاجة كيجي مثلا باغي pièce 200 درهم، باغي يريباريها، كنقول له راه بلا ما تريباريها، لان دابا كيكون عنده PC مسكين شاري 10 سنين 8 سنين في الدار، كينسى بان راه داكشي تبدل وراه ولا دابا الجديد، ولا ديك القصديره عنده في الدار ما ساويه والو. لا، واحد كتنصحو كتقول له شوف هذا راه بلا ما تخسر عليه فلوس، هو كيرجع ليه القرار ديك الساعات في الاخر. انت ولد اي مدينه؟ انا اصلي شمالي. شمالي. اه. مرحبا. مرحبا. طنجة. تحياتي لاهل الشمال يا جماعه، تحياتي لاهل ولكن الشمال. الحمد لله حنا كنا وليتي خوت هنا الحمد رباطي لله. صافي، ما بقاش والله الشمال. تبارك الله كتنقرض. راه 20 عام هذا دابا. خصك تردو. 20 عام. مغربي ما فيهش. ان شاء الله 20 عام دابا تقريبا. خلاص احنا مش هنطلع على الناس. هو قال قدامكم انه هيتهلا فيا، لو ما تهلاش فيا هرجع بفيديو تاني. لا لا، ان شاء الله ثاني نشوف ديك اسمحوا لنا الساعات اللي بغى الزوز غنعطيوها له ان شاء الله. واسمحوا لنا على مرحبا. التاخير ده وعلى ان احنا خدنا وقتكم، ونشوفكم على خير. السلام عليكم. السلام عليكم.